ننتقل الآن إلى مدينة دبي التي لا تزال تحتفل بفعاليات مهرجان التسوق، وأبرز هذه الاحتفالات مهرجان ليالي دبي الذي يحييه نخبة من النجوم العرب، كان آخرهم ملحم زين وعاصي الحلاني الذي رد من خلال موزايك على تصريحات فضل شاكر الأخيرة. تقرير يلقي الضوء. أكيد مبسوط أنه ليلة لبنانية، وكتير منيح أنه يكون في مهرجانات من هالنوع عم نقدر من خلالها نوصل صوتنا وموسيقتنا و يعني الفولكلورنا اللبناني. والعاني على طول والعاني مشاركة ليلة حلوة إن شاء الله، ليلة حتكون حلوة، عاصي نجم حلو كتير، وإن شاء الله نحن نقدر كمان نعمل بصمة والله يوفقنا بهالمهرجان حيكون حلو. كان في زوبعة بينك وبين عاصي، شو صار؟ ما فيش زوبعة، أنا حكيت عنها بس لأنه كتير عم ينحكى يمين شمال أنه خلاف وما خلاف، هو ما فيش خلاف، ما فيش أي شيء، عاصي أخ وطول عمره أخ وراح يضل أخ. ملحم بعتبره خيي وحبيبي، وأنا من الناس اللي وقفوا حده من بداية مشواره، يعني بعلاقتي بصداقتي لإله بمحبتي لإله، ونحن إذا بدك عائلة واحدة وبيت واحد. شاكر صرح مؤخرا بتصريحات ما كتير بدنا تعليقك. أنا بس بدي أقول إنه أنا عاصي الحلاني بكن كل الاحترام لكل زملائي الفنانين، وأنا ما بحياتي كانت طرف مع أي فنان ضد فنان آخر، بالعكس أنا دائما يعني دائما بناشد وبنادي بالمحبة والتآخي والتآلف، كون إيد بإيد دائما متحدين مع بعضنا لنقدر نصنع أوطان، ويا ريت كل الدول العربية تشوف اللي عم يحصل اليوم بالإمارات بدبي، الملتقى الحلو، النشاط اللي عم بيصير، وهيدا أنا هيدي رسالتي وهيدا الشيء اللي أنا بسعى لقاله دايما. فأنا بقول إنه فضل أخ عزيز وفنان أنا كن له كل الاحترام، وهو بيعرف هيدا الشيء، راغب نفس الشيء كمان، وكل زملائي، وما بحياتي كان في عندي أي حساسية مع أي فنان آخر. أنا بكن كل الاحترام لفضل، أنا كتير بحبه وأنا من المعجبين أو من الفانس تبعه إذا بدك، وراغب كمان أنا كتير بحترمه وبحبه وعلاقتي كمان كتير فيه منيحة، وزملائي الفنانين كلهم ما بحياتي كان في عندي أي مشكلة مع حدا، فهيدي شغلة نعتبرها غايمة سودة ما رأيت وما رح نعلق عليها أكتر باللي حكيته أنا. أنا سجلت أغنية من خلال وجودي بالإمارات مع الموزع زيد نديم، موزع عراقي أنا كتير بحبه، والشعر لشعر كمان أنا كتير بحبه إماراتي العصري، والحاني أنا إن شاء الله بتصدر قريباً.